اسود، ايه اسود. انا هسه قمت اتفكر اعرف الدجاجة من الضبع. هسه انا زين من ايران سووهين. انا من ايران كان المفوقات فهق. لا انا مش قلت لك. ايه وخذت خرجيتك وخليتها وجهك. هذا ابويا شو اسمه بيران، اسمه ملا جاسم البرلماني. هذا طبيب يقول لك بس يتفكر لك ما اشوف بعد زين. والله مصيبة. ها انا اخذت ام خيري وياي، مشينا حتى ام خيري هم فحصوا عيونها هسه هم كلش ولا هو زينين هسه رحمه. وروح نجاح. شو اكتب عنوانه، اكتب عندك قلم؟ انت سلمان انت قلم. ها شو بيران؟ ها هسه انت من تاخذ لك واحد وياك يكون مترجم منك تشتري شروه. اي اكتب اكتب ايران، جمهورية ايران. اي قم المقدسة. تروح على قم المقدسة، شارع العلاوي القديم. شارع العلاوي القديم قرب جريفت لايت. تليفون. ايه نقول محكمة الجزائية مال نظام الباج. ها عندهم عشان مثل مالاتنا والله كل علوة متر مترين كبيرة منا والله كبار. اللهم مرحبا هلا سلمنا على ابو خيري. اسمه الدكتور، انا اقول لك اسمه فرحان على العديص. خوش طبيب والله يشوف، وهذا احسن. عنده هاي مال قلب التدقدق هم عنده اثنين. يلا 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 في مال ابو يلا يلا. يسجل لولا.